لك شغل. والله شغل مجانين برا، المطر مو طبيعي والوسخ مو طبيعي، بس ما بعرف شو خطر لي. والله هالشغلة كانت للنسوان بس بشرفي، ليش بيشتغلوا فيها الشباب ما بعرف. لا نضيف لو سمحت. والله لازم كل الكازيات يكونوا صبايا هن اللي عم يشتغلوا، لأني تكملة لشغل البيت. ايه قبل لي اقرب. اوكي انا بطلت اشوف. اوكي هيك كمان كمان. اوكي حاج. يلا هلا شو نسوي؟ اها على نضيف. إذا السيارة عم تمشي لحالها مشكلة. شو عم صير؟ راح البنزول. والله في ناس بدها هيك تنظيفة مثل هي، وبشك انه بينضفوا. هلا خلصنا مرحلة التنظيف، دخلنا على مرحلة التنشيف. فمثل ما حكيت قبل شوي، في ناس بدها تدخل هالدخلة لازم بلكي بتنضف، مع انه بشك انه راح تنضف، بس واحد بيجرب.
لطفت. اوكي ثانكس. وين اروح؟ طبعا رجعت مطرت، يعني مو رجعت مطرت، هي خلق اساسا تمطر كانت. اوكي يلا سيو.